السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے۔ پیارے عزیز دوستو، سب سے پہلے تو آپ سبھی لوگوں کو اس جمعے کے دن کی بہت بہت مبارکباد۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جمعے کے دن کے صدقے میں آپ لوگوں کی اور ہماری تمام مسلمان بھائیوں کی حفاظت فرمائے، ان کو تمام پریشانیوں سے دور عطا فرمائے۔ پیارے عزیز دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک سورہ جمعہ آپ اچھے طریقے سے جانتے ہوں گے جو 28ویں پارے میں موجود ہے۔ سورہ جمعہ کا آپ کو ایک ایسا عمل وظیفہ بتانے والے ہیں جس کو اگر آپ لوگ اپنی زندگی میں ماحول بنا لیتے ہیں اس کو کرنے کا، تو انشاءاللہ اس سے آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی اور آپ کی زندگی میں جو بھی دقتیں آ رہی ہیں وہ تمام پریشانیاں آپ کی دور ہو جائیں گی۔ پیارے عزیز دوستو، آپ کو کرنا کچھ یہی ہوگا کہ آپ کو سورہ جمعہ کو پڑھنا ہوگا۔ اب آپ لوگ اگر سوچ رہے ہیں کہ ہمیں پڑھنا نہیں آتا ہے تو ہم کیا کریں، تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے تو صرف سن سکتے ہیں۔ جتنا ہی ثواب سورہ جمعہ پڑھنے والے کو ملے گا اتنا ہی ثواب سورہ جمعہ سننے والے کو بھی ملے گا۔ تو سب سے پہلے آپ سبھی لوگوں کو 2 رکعت نماز نفل پڑھنا ہے، یعنی کہ نفل نماز آپ ادا کر لیں۔ اس کے بعد آپ جب اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کچھ زیادہ ہی فائدہ حاصل ہوگا۔ پیارے دوستو، آپ کو سورہ جمعہ کو روزانہ پڑھنا یا سننا ہے، انشاءاللہ اس سے آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ تو چلیے دوستو، اب ہم سن لیتے ہیں سورہ جمعہ۔ اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل پر یہاں سے سورہ جمعہ کو ایک سائڈ میں لگا کر رکھ دیجئے اور اس کو دھیان سے سنتے رہیے۔ تو چلیے سن لیتے ہیں سورہ جمعہ۔ اس سے پہلے ویڈیو کو دل سے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامنٹ میں لکھنا نہ بھولیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم۔ هو الذی بعث فی الأمیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم۔ ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم۔ مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين۔ قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين۔ قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون۔ يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا
وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله
وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم.